يعني الى متابعينا وزبايننا الكرام، مثل ما تلاحظون اريد اشوف لكم وجبة الساعات المتوفرة بمجمع تنزيلات كهرمان. اشوفكم لوحة الساعات، شوفوا بضاعتنا الممتازة والمميزه. تحية طيبة لكم متابعينا وزبايننا الكرام. مثل ما تلاحظون دا اشوفكم البضاعة اللي متوفرة بمجمع تنزيلات كهرمانه. تحية طيبة لكم زبايننا ومتابعينا الكرام. طبعا هاي تجي باحجام مختلفة والوان وتشكيلات ممتازة وباسعار مختلفة، لكن اسعارنا كلش جيدة. وبيها عندنا تشكيله فسفور هواية، طبعا عندنا تشكيله فسفور كلش هواية. الفسفور عندنا نركز احنا على الفسفور بمجال عملنا. دا انطيكم فيديو نبذة عن الساعات اللي متوفرة بمجمع تنزيلات كهرمانة. تحية طيبة لكم زبائننا ومتابعينا الكرام. أسعار مختلفة لكن أسعارنا كلش ممتازة وبضاعتنا جودتها عالية مثل ما تلاحظون. طبعا العارضة كلش كبيرة وهواية البضاعة خير من الله، وحاليا دا نعرض بيهن ان شاء الله اكمل وياكم بالفيديو القادم. طبعا اي هاي فسفور تجي بلونين وبعد بيها غير شكل، وعندكم اي هذيك مو فسفور، لكن بس حبيت اشوفكم النماذج الموجودة. شوفوا شلون الجمال تخبل. عندنا متوفرة هاي تجي بلونين، هذا اللون واللون الابيض، كلش ممتازة. طبعا ساعات المطبخ عندنا تشكيله بداخل مجمع تنزيلات كهرمانه، لكن حاليا ما معروضات، راح نعرض ونطلع لكم الموديلات وتشوفون بقوية. هاي البضاعة ما تلقوها غير مجمع تنزيلات كهرمانه، حلوة ومميزة واسعار كلش جيدة. تحية طيبة لكم زبائننا ومتابعينا الكرام. طبعا هاي تجي بثلاث احجام، هاي اصغرهم، هاي اصغرهم مثل ما تلاحظون. اكو بعد تجي حجمين، النوب الاكبر والاكبر الكبير العملاق، ترهم مال استقبال او حسب المكان، او الحجم الكبير مالتها ترهم للمضيف ايضا، مال مضايف او هيج تفاصيل. مثل ما تلاحظون ويانا هاي الساعة شكل خشبه، الصنع ايراني، كلش ممتازة، وسعرها طبعا هاي كلش مناسبة، مو غالية، حلوة وممتازة وحجمها كبير، طولانيه هاي. شوفوا لي هذا اللون الذهبي، طبعا هاي لونها ذهب، كلش ذهبية، كلش لونها ذهبي وممتازة وحلوه وحجمها كلش كبير. تتوفر مجمع تنزيلات كهرمانه، ترى مال هديه او تفاصيل، يعني الشخص ياخذها لبيته، ياخذها مال هديه. ربي يديم المحبة للجميع. طبعا هنا مثل ما تلاحظون عندنا الساعة الانجر، هم سعرها كلش حلو، تتوفر مجمع تنزيلات كهرمانه، سعرها كلش ممتاز. هاي الساعة الانجر، عندي هواية تفاصيل والله ساعات، ان شاء الله اعرضها عليكم بالفيديوهات القادمة. طبعا اذا اريد اعرض لكم بضاعتنا، الصلاة على النبي، طفت الكهرباء. طبعا بعد ما كملنا اذا اريد نعرض بضاعتنا وهاي التفاصيل، الكهرباء شبحتنا بواحد اسوء كهرباء طفت. تحية طيبة لكم زبايننا ومتابعينا الكرام. اذا اريد نعرض بضاعتنا خير من الله، كلش هواية تفاصيل هواية، تابعونا ابقوا ويانا. طبعا هاي الساعة حجمها حلو ممتازة، مو كبيرة هواي، حلوة ممتازة وسعرها كلش جميل. طبعا هاي كلش مناسبة حلوة، ترهم مال هديه، واحد ياخذها للبيت، كل شيء ترهم شلون تريدها هاي تجي وياك. عندكم تتابعوني بالفيديوهات اللي دا انزلها على مود اقدر اكمل واشوفكم بضاعتنا الموجودة وتفاصيلنا. طبعا هاي ترهم الغرفة اطفال، ترهم يعني حسب الترتيب، ترهم مال روضة، ما كل شيء ترهم هاي حسب الحاجة. ساعة بيانو كلش جميلة وحلوة ممتازة، كلش حلوة. طبعا هاي تفاصيلها جميلة جدا، تتوفر بمجمع تنزيلات كهرمان، تجي بعد بيها تشكيلة الوان. ابقوا ويانا.